تكريما للشاعر وتكريما للزجاج. هز راسك يا شاعر يا زجال، هز راسك يا داك الرحال، راه الفهم والسمع ماشي بحال بحال. شي ربي في القلوب من الرحمة جيال، شي يحفر شي يغدر يحول المحبة محال. تمشي حافي قاطع سهول وجبال، شديتي طريق وطريق طويلة، عولتي تجول نهار وليلة، بعرقك تعمر بيار وبطافي، بدموعك تطفي جمر وعوافي، ما تحاسب ما تحقد ما تحافي، توكل تغطي داوي ربي العظيم برحمته يشافي. تحصد بالواك تدرس شوك تعمل كحول وسواك، هز راسك يا شاعر ويا زجال، عفطاتك بصمة خلفاتك زلزال، بينتي وضحتي الفرق الكبير بين البكمة والغزال. انت شاعر وانت زجال، انت نظام انت قوال، كلامك مرة سيوف مرة غبينة مرة لهيب مرة من حرقة فال. شكون انت وشكون خيالك؟ مرة مجدوب مرة بوهالي، مرة مسكون مرة مجنون بحالي. همك تنظم قصيدة تفك من سحور طلاسم، همك تحول الشوق وريدة تزرع الخير في بنادم. تعاني وتجوع حالف مقطوع، تكتب دمك وراس مرفوع، والله ما انت نادم. هز راسك يا شاعر ويا زجال، هز راسك يا داك الرحال، انت قاموس، انت شمس، انت هلال، انت ضو القمرة، كتخاف الشهرة، عيشتك راها حلال. تعالي تتبرمد تتبال، تنحت بنارهم السخونة تمتال، كلامك موزون مستف مفتول، عملوا منه للبير حبال، حلمك غارق بين الجبال، شاهق داع وتشتت، ولا قصة بين القيل والقال. وهز راسك يا شاعر ويا زجال، وشموا لمترام أرضك وقول أنا من حفايد الرحال. تجمع تخيط ديما ضد القصبة، وتختارم في بنادم الكلمة، ومعاليك يكونوا في الصنارة طعمان الكل بالغاز داوي فرتك اللمة. يا داك الشاعر يا داك الزجال، ما همك من الدنيا مالها ولا شانها، ما جرك ضوها ما طمعاتك فلوس، أنت بنادم صافي بالباس بسيط، ديما دافي حاس وعارف الفرق بين المصفط والحافي. هز راسك يا داك الشاعر ويا الزجال، شوف قوى فيك الأعداء سيوف، قلبك قبة مفتوحة للضيوف، كلامك معاليك للمضيوم، من المحروم للجيعان فراش صوف، ومن الشوا خروف. واو يا الحال، يا المسقي من الشكوى والعدال، يا العافط في الضرك، يا داخل الكوشة، يا شارب المقارج، يا علام المواسم، يا مشافي المريض، يا مداوي الهبال، معشوق في المواسم، شام البارود رادع، حليب الفحلة واكل عسير الفحلة. يا شاعر يا زجال، يا المجدوب يا علوان صغر، ساكن الكوشة ومفرش الجمر، يا علام صر، العقل التابت والفم معسل صافي يقدر، لسانك سيف بطار لصحاب الغدر، والجامع في عوش الحكمة ولادو، المربي بجوامع فادو، قولك للمجنون فتوى، كشاك شكل المهبول دوا، خيوط قد تحرير سلام نقوى، تحياتي.